السلام عليكم. النهارده هنعمل تزيين تورته بابا نويل، وصديقه من المتابعين بتوعي طلبتها مني. وانا النهارده عملتها لها، وانتوا لو عايزين اي حاجه اطلبوها مني في الكومنتات. يلا نسمي بسم الله. معايا كوبايتين من الكريم شانتيه الخام غير محلى. ممكن اعملهم في المضرب بالمضرب الكهربائي، وممكن اعملهم في الخلاط. هضيف عليهم كوبايه من اللبن المتلج في قطع تلج او ميه متلجه. ممكن اضيف كوبايه ونص، انا هضيف كوبايه واحده عشان عايزه القوام بتاعه تقيل قوي. ممكن اضيف كوبايه ونص والقوام بتاعه يبقى كويس، على نص كوبايه سكر بودره. واخفقهم مع بعض بقى، هياخدوا معايا 5 دقايق. بصوا القوام بقى عامل ازاي. هعمل الكيكه، عندي كيكه عاديه خالص. هقطعها 3 طبقات، وهسقيها بالشربات الخفيف قوي. 3 معالق سكر على كوبايه ميه، هديهم غلوه على النار. بعد ما تبرد خالص هسقي بيها، او ممكن ميه بسكر عادي. وهضيف كده طبقه من الكريم شانتيه. انا ما عملتش الكيكه عشان الفيديو ما يبقاش طويل. انا عامله الكيكه عاديه خالص. هسيبها لما تبرد خالص واقطعها 3 طبقات بالشكل ده، او اقطعها طبقتين زي ما تحب. تابعوا معايا الفيديو للاخر. هحط لكم في الاخر اشهر 10 حلويات عملتهم، عايزاكم تشوفوهم وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. هحط الطبقه الاخيره، هبقى شايله وشها، وهسقيها كده بالشربات. وهعمل بقى طبقه الكريم شانتيه على الوش والجناب. هساوي كده الوش والجناب بالشكل ده. هجيب عود خشبي، وهعمل خط كده عشان اعمل فيه الزعبوط او الطرطور او الطاقية زي ما بتقولوا بقى. وهعمل خط تاني كده مدور في النص عشان اعمل الوش، والباقي اللي تحت ده هيبقى الدقن. هاخد كده معلقة كبيرة من الكريم شانتيه، هحط له نقطة من اللون الصحي، وهضربها كويس قوي كده تديني اللون البينك عشان اعمل بيه الوش. هعمل الوش بالشكل ده. انا عايزاكم تعملوها لاولادكم، هتعجبكم قوي. طريقة سهلة، وانا اول مرة اعملها على فكرة، وطلعت معايا بالشكل ده. هاخد كمان معلقة كبيرة وهحط عليها اللون الطعام الصحي. هفضل احط لحد ما اللون يوصل معايا للون الاحمر. هحطها شوية في التلاجة، وهعمل الدقن. هجيب كيس حلواني، وهعمل بيه الدقن. هعمل بقى على شكل زجزاج كده، ممكن تعملوا على شكل فستونات او وردات كبيرة. الطريقة اللي انتوا عايزينها. انا هعمل كده على شكل زجزاج، وهتدينا في الاخر شكل حلو قوي. حاولوا تجربوه، تعملوه لولادكم تفرحوهم. شكله بيبقى حلو قوي في الاخر. هعمل الحواجب، وهعمل العينين دايرة كده. وعندي الشوكولاتة البني دي، هحط الشوكولاتة البني في مكان العينين. وهعمل الشنب. سهل قوي يعني، كلكم هتعرفوا تعملوه ان شاء الله. وهعمل المناخير، هاخد حتة كده في المعلقة اعمل بيها المناخير واسويها كده. هكمل بقى بقية الدقن. هنزل لتحت كده التورتاية من تحت. هكمل بقى باقي الدقن. هعمل باقي التورتاية كلها من تحت نفس الزجزاج ده. هاخد اللون الاحمر اعمل البق بالشكل ده.
وهعمل بقى زجزاج من فوق كده، هعمل الطاقية بتاعته كده على شكل زجزاج. ممكن تعملوها وردات، ممكن تعملوها عادية كده، تعملوها يعني مش لازم تعملوها بكيس الحلواني، تفردوها كده بالسباتشولا عادي كده. وهزين كده بالشكل ده. وهزين من الجناب كده من ورا. بصوا بقى الشكل النهائي بقى عامل ازاي. حاجة جامدة قوي. انا عايزاكم تجربوها. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة، ومتنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. باي باي.